السلام عليكم اخوتي، وتحياتي لجمهور الرجاء العالمي وجمهور مغربي كامل. وفي هذا الفيديو هذا غندويو على دوك اللي كانوا تيدويو على الكعبي، تيقارنوا الكعبي مع رحيمي. اصلا الكعبي ماشي ديالك، الكعبي غا شريتيه من الجوطيه. ملي تهدر هدر بشي لعاب ديالك. الرحيمي ولد الرجاء وزايد في ال terrain ديال الرجاء، من الاساطير، وشاف الاساطير وشاف العلامة ديال الرجاء، كبر معاهم، كبر وسط منهم، كيدخلوا ويخرجوا عليه. ونزيدك واحد القضية اللي كتقارن الكعبي مع رحيمي. رحيمي في الشان راه كان هو الهداف، ملي كيجيب شي بيلانتي كيعطيه للكعبي، ورحيمي هداف ديال البطولة، دا بطوله ودا كاس العرش وخرج من هنايا، ودا كاس الكاف وعاود دا كاس الكاف ودا super coupe، وهادو كلهم دا فيهم هداف، ودا هداف الشان، ومشى للعين ودا هداف، ودا هداف كاس اسيا. كتقارنو نتايا مع الكعبي كيلعب في اليونان، على عمر شي فرقه في اليونان بقات تا quart de finale في كاس اوروبا ولا في الاتحاد الاوروبي ولا. كتقارنو واحد غير البيوت اللي marqué، الكعبي بقى يلعب دابا وصغر منه رحيمي، الكعبي بقى يلعب حياته كاملة وما غيماركيش حتى النص ديال رحيمي، وما غيماركيش داكشي اللي marqué رحيمي في الامارات. خلي اللي marqué في الشان، وخلي دابا اللي هداف العالم حطم ال record اللي ما قدر يحطمو حتى واحد من نهار بدات الاولمبيات. كتقارنو مع، بغيت تقارن شي لعاب مع ولد الرجاء، قارنو بديالك، بولد مدرستك. قارنش ليا بالكعبي، وكعبي ديال الراك، وعطية الله ديال اسفي، وجبران ديال السطات. تا اش عندك؟ تا اش عندك مدرسه؟ عندك اش كتنتج؟